الزاحف ما شاء الله. حشر الزاحف. تقلبها انت. ما شاء الله. تعال. ما شاء الله. هلا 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 والله بالزينة. شوي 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 شوي، اقعد اقعد اقعد. بالعافية لك. التخريب ديتها الزين ما شاء الله. اوه طاحت بالثنيات. خلنا ناخذ واحدة تكفي. اضحك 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 اضحك، يلا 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 يلا. قلت خمين تضحكي. ما شاء الله كبر ولده، ما شاء الله الله يحفظه. طبعا ما شاء الله هذا الابو وهذا كلام زيتونه او طيحت الولد. هذه الام جال امه ما شاء الله. زيتونه خليهم. تعال فجأة تناظر تحارش. والله عبسي. ناظر ناظر منه ناظر منه.